سوريا دولة مدنية، سوريا دولة مدنية، سوريا دولة مدنية، سوريا دولة مدنية، سوريا. تمام، بدهم دولة علمانية، دولة مدنية، حقوق مشروعة. عندي كم سؤال صغير كتير كتير. أولا أعزائي معشر الشخاخين والشخاخات اللي طلعتوا بهاي المظاهرة، ليش انتوا أصلا عندكم دولة لحتى تصير علمانية؟ يعني انتوا قبل ما تطالبوا بالدولة العلمانية بدكم دولة بالأول، يعني بدكم دولة. انتوا معكم خبر انه النظام صار له عم يحكم تقريبا 53 سنة، على فكرة سقط من كم يوم. يعني هي مو لعبة أتاري، قتلنا الوحش حررنا الأميرة، على فكرة هي مو لعبة بلد هاد. يعني انت اصلا لسه ما عندك دولة على فكرة، لا دولة لا جيش، ما يعني انت بنى تحتية ما عندك. اذا بدك يعني درياني مو درياني، لا لا دقيقة بس، انتو المسلسل كله راح عليكم، شفتوا بس الحلقة الأخيرة؟ ما بعرف يعني انا صار لي من وقت ما شفت الفيديو عم فكر انه انتو شو مرضكم، طلع معي انه انتو اكيد اكيد معكم حصر بول بدماغ، ما في غير هيك. استنوا شوي، لك استنوا شوي، استنوا شوي، لك لسه الدستور ما اشتغلنا عليه، لسه الحكم، لك ما عملنا لسه انتخابات لحتى علمانية هي هي مهابيل، والله العظيم مهابيل، انتو مهابيل، مهابيل شخاخين. بعدين عزيزي الشخاخ، عزيزتي الشخاخة، وين كانت أصواتكم من 14 سنة من أول الثورة؟ ما شفناكم طلعتوا نددتوا بالإجرام، ما شفناكم طلعتوا طالبتوا بالمعتقلين، ما شفناكم طلعتوا نددتوا بضرب البراميل على هالشعب الأعزل. لا sorry، هدول كانوا من حلقات المسلسل اللي انتم ما شفتوهم. okay تذكرت، sorry. داخلكم كمان سؤال صغير، مو انتو نفسكم يلي كنا نقلكم انتو لا انتو قاعدين ببلد لا في كهرباء مثل العالم والناس، لا في مي، لا في خبز، لا في اكل، لا في ولا شيء، تقولوا ايه طبعا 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 لانه سوريا حصن المقاومة عليها عقوبات. مو انتو نفسكم كنتوا تبروا النظام من كل شيء وتلوموا كل شيء مأساة بالبلد على العصابات المسلحة وعلى العقوبات؟ طلع صوتكم هلا؟ سكتنا له فات بحماره؟ وشكرا.